छाया आसमां में देखो झूमता गगन हे, छाया आसमां में देखो झूमता गगन। ऊंची गया झूमता गगन। संग मेरे झूम ले जहां, ये कैसा नशा प्यार का समा, रंगी समा झूमे आसमां, होश तू खोले प्यार तू ले ले, संग मेरे झूम जा, कैसा नशा होश है कहाँ, होश तू खोले प्यार तू ले ले, संग मेरे झूम जा। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا والله بالأصدقاء. طبعا اليوم جايب لكم حساسية مثل ما طلبتوا من عندي. مثل ما تشوفون هاي التعاليق الثلاثة، طبعا هذا التعليق الأول وهذا التعليق الثاني وهذا التعليق الثالث. طبعا مثل ما طلبتوا من عندي، فانتم اذا تبون حساسية ثبات headshot اكتبوا لي بالتعليق، فراح اظهر تعليقكم، راح انزل لكم الحساسية باقرب وقت باذن الله. هسه قبل لا نروح للشرح، اطلب من عندكم الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الاشارات. يلا خلونا نروح للشرح مال الحساسية.